الهم عباد الله يجعل البال مشتتا والفكر مشغولا. مر إبراهيم بن أدهم على رجل مهموم فقال له: إني سائلك عن ثلاثة فأجبني. قال: أيجري في هذا الكون شيء لا يريده الله؟ أو ينقص من رزقك شيء قدره الله؟ أو ينقص من أجلك لحظة كتبها الله؟ فقال الرجل: لا. قال إبراهيم: فعلام الهم إذن؟ فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم كما في الحديث الصحيح يتعوذ بالله من الهم والحزن. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال إذا أصبح وإذا أمسى: حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم 7 مرات كفاه الله ما أهمه.